السلام عليكم، كنتمنىكم تكونوا بخير. اليوم غندير معكم فيديو خاص للناس اللي ما كيصدقش لهم بغرير، ومن اول مرة يصدق لك بغرير كيجي زوين رائع جدا وناجح 100%. دائما مع وصفات cuisine توحة السهلة المبسطة. بغرير انا دائما كنفضل دقيق الفينو، لحقاش البغرير ديال دقيق الفينو كيجي خفيف وسريع الهضم، ماشي بحال السميده ثقيلة شوية. كل واحد شنو كيفضل، ولكن بالفينو مع دائما انا كنستعملو كيجي البغرير ناجح 100%. بسم الله. هنايا غادي ندير 4 الكيسان ديال الدقيق ديال الفينو، وراه درت واحد المعلقة ديال ال force غير خلطتها معاهم. 4 الكيسان عامرين ديال العبار ديال الكاس ديال اتاي اللي كنشربوا به اتاي، كنقولوا حنا قياس العنبه. 4 الكيسان، وهنا عندي 5 الكيسان ديال الماء، نفس العبار ديال هاد الكيسان ديال الدقيق ديال الفينو. الماء ما يكون سخون بزاف، يكون جاي البروديه. هنايا عندي معلقه ديال الخميره والملحه، معلقه ديال الملحة، وعندي جوج sachets ديال الخماره ديال الحلوة ديال الحلوة جوج. بسم الله. غادي ندير الدقيق، بسم الله. نخلط الخليط خميره. انا ما كنديرش فيه السكر البغرير، دائما هادشي اللي كندير فيه ما حتى الخل ما كنديروش، بالحق كاين اللي كيديرو، انا ما كنديرش فيه الخل. بسم الله. كنظن غادي نزيد كاس اخر، لاخاطش هو خاصو ما يكونش ثقيل، يكون العجينة ديالو تكون خفيفة. انا غادي نضيف تقريبا كاس ديال الماء باش يجيني البغرير ديالي مزيان. بحال غادي ندير 6 كيسان ديال الماء صافي، وغنديرو يتطحن في الماكينة، يولي بحال هكا. دوك البويقات ما نبقاوش عاوتاني نطحنو بزاف بزاف، لحقاش راه كيدير الخيوط. من الاحسن نطحنو الجهد الكافي. بسم الله. انا قسمت الخليط ما درتوش كامل، غادي نضيف الاخر اللي بقى وصافي. غادي نغطي عليه شوية ونبدا نطيب فيه البغرير. صافي راه بدا كيخمر، راه خمر نيت صافي. المقدار اللي درتها كتسخن، غادي نبدا نطيب. بغينا البغرير بحال هكا يصدق لينا ويجي بحال هكا كي الشهده. المهم انا المقله هذه اللي عندي كندير بحال هكا البغريره ملي كنرميها اول مرة كنسخنها عادي، ولكن ملي كنبدا نطيب كنبردها بشوية الماء، كنحيدو كنمسح وكندير البغريره. مرة كندير الماء، مرة ما كنديروش، غير كنمسح وكنبقى بحال هكا. البغرير كيجيني بحال هكا مشهد. البغرير ديال الفينو كيجي هذا خفيف، واخا تاكل منه واحد الكمية وتاكل منه ما عرفت شحال من وحده راه ما كيضرش. دائما كيجي البغرير ما كيجيش ثقيل بحال ديال السميده، وكيجي زوين، وكما كتشوفوه كيصدق، كيجي التخراك ديالو حتى هو زوين. المهم مع كويس ديال اتاي كيكون بحال هكا نيه مشحر، واتاي قد ما طيبنا وقد ما بقى. هذا كيتراجع كيجي اتاي زوين. البغرير كل واحد اشنو كيبغي يدهنو، كاين اللي كيبغي يدهنو بالزبده والعسل والزيت العود، كاين اللي كيبغي يدير زيت العود والعسل، وكاين اللي كيبغي ينسم داك الزيت العود بالزعتر باش ما كيضرناش. هذا الحاجة اللي كتكون مدهونه. انا غادا ندهنو غير بعسيله بحال هكا شوية من الفوق وكيجي زوين. ما غنقولش ليكم بغرير ديال الفينو انا كيعجبني بزاف على ديال السميده. اللي دخل شاف الفيديو يدير لايك، راكم كتنساو لايك، شجعوا القناة باش دائما انا نشوف المشاهدة ونشوف اللايكات ديالكم، راه انا نتشجع دائما نصور معكم ان شاء الله. شجعوا القناة وان شاء الله نتلاقى معكم في فيديو الوصفات اللي كندير، وما نغبرش عليكم تاني بزاف، ونتلاقاكم في القريب ومع السلامة.